أهلا وسهلا فيكم بقناتي. اليوم عملنا لكم وصفة أكيد مجربة، أنا جربت الحمد لله، لشفاء السعال الشديد أو السعال أو الزكمة اللي بيسموها عندكم سوريا الرشح. هي عبارة عن ليمون، عبارة عن ليمون، زنجبيل وحليب. وإذا بدكم بلا الحليب أحسن، إنه بلا الحليب إله فايدة كتيرة. ويسلموا من تابعتونا، وإذا بدكم نزل تحديات وفلوخات قولولي.